الشمس عرفت غروبها، جعلت الظلمة فكان ليل. ما أعظم أعمالك يا رب كلها بحكمة صنعتها. المجد للآب والابن والروح القدس سلامة وكل آن وإلى دهر الداهرين أمين. هللويا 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 نشكرك يا الله. هللويا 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 نشكرك يا الله. هللويا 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 نشكرك يا الله. يا إلهنا ورجاءنا لك المجد. الجبال حيث يتبعوني معونتي من عند الرب صانع الصلاة.
جعل رجلك تزل نام حارسك أن حارس إسرائيل لا ينعس ولا ينام. الرب يحرسك الرب ستر لك من عن يمينك فلن تلفحك الشمس في النهار ولا القمر في الليل. يحفظك الرب من كل سوء الرب يحرس نفسك الرب يحرس دخولك وخروجك من الآن وإلى الأبد. فرحت لما قالوا لي إلى بيت الرب هناك نحن ذاهبون في ساحاتك وقفت أرجلنا يا أورشليم. أورشليم المدينة العامرة التي أحاطت بها الأسغار لأنه إلى هناك قد صعدت الأصباط أصباط الرب شهادة لإسرائيل ليحمدوا الرب ليحمدوا اسم الرب. لأنه هناك نصبت كراسي للقضاء كراسي بيت داود. فاسأل السلام لأورشليم والعيش الذين الذين يحبونك ليكن سلام بين أجنادك وهناء في قصورك. من أجل إخواني وجيراني تحدثت عنك بالسلام من أجل بيت الرب إلهنا تمس لك الخيرات. إليك رفعت عيناي يا ساكن السماء ألا كما ترتفع أعين العبيد إلى أيدي مواليهم وعينا الأمة إلى يدي سيدتها كذلك ترتفع أعيننا إلى الرب إلهنا حتى يتحنن علينا. فارحمنا يا رب ارحمنا فإن كثيرا ما امتلأنا هوانا كثيرا ما امتلأنا أنفسنا عارا من المنصبين وإهانة من المستكبرين. لولا أن الرب كان معنا فليقل إسرائيل لولا أن الرب كان معنا عندما قام الناس علينا إذا لابتلعونا ونحن أحياء عند احتدام غضبهم علينا وإذا لأغرقتنا المياه وجازت على أنفسنا السيول بل لجازت على أنفسنا المياه الطاغية. تبارك الرب الذي لم يسلمنا فريسة لأسنانهم نجد أنفسنا مثل العصفور من فخ الصيادين فالفخ انكسر ونحن نجونا. معونتنا باسم الرب الذي صنع السماء والأرض المجد الآن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الدائرين آمين. هللويا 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 بشبك يا الله هللويا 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 بشبك يا الله هللويا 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 بشبك يا الله. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل آن وإلى دهر الدائرين آمين. إلى الله يشبع اشتهاه منهم فانهم لا يحزنون عندما يتكلمون
طوبى لجنان الذين يخافون الرب ويسكنون في طرقه. انت تاكل من اثمار اطعامك فطوبى لك ويا بشرك. امراتك ستكون مثل كرمه مثمره على جوانب بيتك وبنوك مثل غراس الزيتون حول مائدتك. هكذا يبارك الانسان الذي يخاف الرب. الرب يباركك من صيامنا فتراجع خيراتي ورشاليم جميع ايام حياتك وترى بني بنيك والسلام على اسرائيل. كثيرا ما يعطوني منذ شبابي ليقل الان اسرائيل. كثيرا ما يعطوني منذ شبابي ولم يقدروا علي. على ظهري حرث الخطأ وطولوا اثلامهم. الرب صديق يقطع اعماق الخاطئين ليخزن وليفتد الى الوراء كل الذين يقدمون صيامنا ويكون مثل عشب السطح الذي يزول قبل ان يطلع الذي لا يعلم الحاصب كفه منه ولا حازم الحزن حطمه ولا يكون مرهون به. بركه الرب عليكم باركناكم باسم الرب. المجد لله الملك والروح القدس الان وفي الاخره والى الدائرين امين. هللويا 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 نشكرك يا الله. هللويا هللويا نشكرك يا الله. هللويا هللويا نشكرك يا الله. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم. المجد لله الملك والروح القدس الان وفي الاخره والى الدائرين امين. لأن رب اختار صبيانا وتطلع لها المسكن قائلا هذه هي راحتي الى الابد.
وتلمست بالمدافعة الغريبة، لكن أنت يا أخي بلدي من الفراق لا تعد عني ولا تهمني، لكن قبل أهلك من دنياتي فأصلي. نزلني من الذين يضطهدون لأنه قد أثروا علي. إنني رميت ببشر صدت عن الله نفسي وللشياطين مسرحا نبذل عليه جميع أبواب المساوئ، فاهدني إلى كل الشياطين ولو قبل أهلك من دنياتي فأصلي. أخرجني إلى الخمس نفسي لكي أعترف على اسمك. قد تجاوزت كل الناس بالخطيئة فغلوتهم أنا وأظلمت نفسي من عوامل داخلية، فيا إنارة للمسلمين أو مرشد الضالين يا رب قبل أن أترك بذريتي فأصلي. يا قوي الصديقون حتى تجازيني. إن الذي أمدك فتحي نفسي وأسبحك يا رب، فقدني أنا خلوت الضال وضمني إلى رعايتك وأمن زمان بالدرب بما يقصدك إليك يا رب. قد خضبت وقفت عليك بسيادتك، فكنت راحما وازرع علي عقلي لكي ابتعد عن الظلمه واهتف اليك بفضل يا رب قبل ان اهلك بكليتي فاصلي. لتكن هناك مصدرين الى صوت تضرعي. انها وحوشا ضاريه قد شنقتني، لكن فاصلي بكم ايها السيد لانك تشاء كل ان يقبل وان معرفه الحق يقبل. فبما انك انظر اني طريق في هذه الاثام فاعبدني بما انك كبير الاقتدار لاهتف وانا اعترف برداء في افعالي يا رب قبل ان اهلك بكليتي فاصلي. من اجل اسمك صبرت لك يا رب، صبرت نفسي في اقوالك توكلت نفسي على فاقبلني نظيرة تلك المرأة واشفي أوجاعي، فيا رب قبل أن أهلك بكليتي فاصلي. يا من الرب رحمة النجاة كثيرة، وهو ينجي إسرائيل من كل آثامه. يا من بكرمه أبدع السماوات والأرض، إنك ستجلس على كرسي مجدك، وسنقف كل ما أمامك للبينونة، فتكشف أمامك كل قضيانا، وقبل ذلك يوم تلك الساعة، اخبرني بالتوبة يا رب قبل أن أهلك بالكلية وخلصي. سبح الرب يا جميع وامدحوه يا سائر الشعوب. أيها المخلص وحدك كن عطوفا وشفوقا علي، وهب نفسي شفاء من أمراض الخطيئة، وطهرني من الناس أفعالي لكي أنشد لك مرددا يا رب قبل أن أهلك بالكلية فخلصني. لأن رحمته تطويت علينا وحب الرب يا رب قبل أن أهلك بكليتي وخلصني. ارحمنا وارحمنا.
أيها المسيح هي من تمسكن لأجلي وصار طفلاً لجسد، طهر أبزار نفسي وأرسل لي قطرات رحمتك أمام مريضة متهشمة، وارحمني من الدنس واشفني. أنا السقيمة يا رب وكل أهلك بكليتي وخلصني. المجد لك يا إله المجد أيها الزين شدد نفسي لتبادر نحوك وتتعبد لك دائما لأنك أنت سترني وصانع ونصر وعمر. أهلني يا كريمة الله أن أعكف إليك صادقا يا رب قبل أن أهلك بكلية قوسي. المجد لك يا لنا سورا منيعا لأننا قد تطوحنا بالأفعال والسجايا الخداعة، لكن بما أنك الرؤوف المحسن يا رب قبل أن أهلك بكليتي خلصني. المجد لك يا إله المجد. لقد صرت شاطرا وبدأت الغنى، قال أنا الآن أتضور جوعا لكنني ألجأ إلى كنفك، فاغفرني مغيرة ذاك أيها الآب الصالح، وأهمني من مساهمة مائدتك لأهلك نحوك يا رب قبل أن أهلك بكليتي. المجد لك يا إلهنا مجدنا. أن عنصر الشرور قد أخرج من الفردوس أول الجبلة حسدا، وأما اللص فأتفار اذكرني وهو على فشدا حظي بالفردوس، وأما أنا في إيمان وخشوع أهلف إليك اذكرني يا رب قبل أن أهلك بالكلية وخلصني. المجد لك يا إلهنا مجدنا. أيها الإله بشفاعة الأم مريم من كل العيوب التي ولدتك كلها من زرع يدك مثل تطلق ما تشم من العنف، وامنحني نعما ورحمة يا رب قبل أن أهلك بكليتي وخلصي. المجد لك يا إلهنا مجدنا. أيها الحمل الرافع وخطيئتي أقبلني مصبيحا لك على الدوام، قد وضعت في يديك نفسي وجسدي بجملتهما، وكنين واجب علي أهتف إليك ليلا ونهارا يا رب قبل أن أهلك بكليتي خلصني. المجد لك المشكور الآبي والآبي.
فسقط ابراهيم على وجهه وكلمه الله قائلا: ها انا اجعل عهدي معك وتكون ابا لامم كثيره، ولا يدعى ايضا سورة ابراهيم بل يكون سورة ابراهيم لاني جعلتك ابا لامم كثيره، وسانميك جدا جدا واجعلك لشعوب وملوك منك يشكرون، واقيم عهدي بيني وبينك وبين نسلك بعدك في اجيالهم عهدا ابديا، لاكون لك الها ولنسلك بعدك، واعطي لك ولنسلك بعدك ارض غربتك غربتك كل ارض كنعان ملكا دهريا، واكون لهم الها. وقال الله لابراهيم: واما انت فتحفظ عهدي انت ونسلك بعدك في اجيالهم. رقيم من اللحم الثالث من المزمور 95: سبح الرب سبحا جديدا، سبح الرب وبارك اسمه. Thank you.
فإن شفاها من شر الأحياء واجعل إلينا بعيدا عن الأعمال الصالحة فأعلمنا أنه يحب الله من أعمال كل ما أضاف من أعمال لأنه بك يذكر Thank you.
والأرض مع أهله، رفضت أولياء العزيز السيد الطالب أن يكرمه من شعب الله.
تخرجني، قد البني مثل هاتين، وأن الحواس نفسي مدرك تراتيم خطيئتي، بشفاعات التي ولدتك بغير زرع، والقوات السماوية لأنك مبارك لأبد الدهور يمين. أؤمن يا رب وأعترف أنك أنت هو الحقيقة المسيح وابن الله الحي، الذي أتيت إلى العالم لتخلص الخطأ الذين أنت أولهم. أيضا أؤمن أن هذا هو جسدك الطاهر نفسه، وهذا هو دمك الكريم عينه. فأسألك أن ترحمني وتغفر لي زلات الطوعية والكرهية التي بالقول والتي بالفعل، التي بمعرفة والتي بغير معرفة، وأهني بغير ميمونة أن أتناول أسرارك الطاهرة بغفران الخطايا والحياة الأبدية. آمين. هذا أسعى ماضيا إلى الشركة الإلهية، فلا تحرمني يا جابري بالمساهمة، لأنك نار محركة غير المستحقين، بل طهرني من كل دنس. بل اليوم أشهدك من أشهادك السرية من الله، لأني لست أقول سرك لأعدائك، ولا أعطيك قولة باشة مثل يهوذا، لكن خلصي أعترف لك هاتفا، اذكرني يا رب في ملكوتك. اذهب أيها الإنسان عن نظرك فمن مؤله، لأنه جمرة تحرق غير المستحقين، إن جسد الإله يؤلهني ويغذيني، يؤله الروح ويغذي الأعصاب حالا قريبا. ماذا شغفتني بشوكك أيها المسيح، ونقلتني برشدك الإلهي، فأحرق خطاياي بنار الدليل الإلهية، وأهني أن أمتلئ من النعيم الذي فيك، لكي أعصم حجريك أيها الصالح وأنا المتهلل، في بهائي قدسك كما أدخل أن غير المستحق، لأني إذا تجرأت على الدخول معه من الخدر يبكيتني لباسي، لأنه ليس هو لباس العرس، وأطرد من الملائكة مخلولا، فطهر يا رب لنسى نفسي وخلصني بما أنك محب للبشر. أيها السيد محب البشر رب يسوع المسيح إلهي، لا تصلي هذه القدسات بمحاكمة وتلقاء عدم استحقاقي، بل لتطهير النفس والجسد وتقديسهما ولعربون الحياة ومثلاتي. وأما أنا فخير لي أتصرف بالله لله، ونضع على ربي رجاء خلاصي. اقبل اليوم شريكا من أعشائك سري من الله، لأني لست أقول سرك لأعدائك، ولا أعطيك قبة غاشة مثل يهوذا، لكن خلصي أعترف لك هاتفا، اذكرني يا رب في ملكوتك. Oh.
القدس الآن وكل أهوال ولده الداهرين أمين. يا رب ارحم يا رب ارحم يا رب ارحم فيما بسم يسوع المسيح إلهنا، يسوع جسدك المقدس والحياة الأبدية، ودمك الكريم والأفراح الخطايا.
لك ولكتابك إليك القداسة ينور نفسي المسلمة ورجائي وسري وملجئي وتعزيتي واحتياجي. أشكرك لأنك قد أهدتني أنا غير المستحق أن أصير شريكا لصد إبنك القادم ونبيه الكريم. فيا من ملك النور الحقيقي أضفي عليك بعافيتين، يا من ملك النبوع البقاء بعد الموت حين ذلك بالفضيلة، يا أم الإله بعيد ولد التحمل الحميد، وامنح قلبك تشفعا وصلحا وأفكاري اتباعا، وصدع أفكاري المسجية، وأهلني حتى نسمة الأخيرة أن أقبل تحس الأفكار القادمة بلدى الوقت بشفاء النفس والجسد، وامنحني من معك وقت المعبرة كي أسبحك وأمجدك كل أيام حياتي. Gracias.